كلات بعضها بعد الديربي، كلام زايد مقيد في ال feuille de match، كلاشات بين النادي الافريقي والترجي الرياضي التونسي بعد الماتش اللي فاز 0-0. قبل كل شيء، ان شاء الله لاباس ليوسف البليلي لاعب الترجي الرياضي التونسي، ligaments croisés في ماتش البارح. وبالنسبة ليان ساس، شد عضلي، راحة بجمعتين كيف كيف، ان شاء الله سلامات. الترجي هبط لقطة ضربة الجزاء وكتب لا غبار عليها. النادي الافريقي رد: عندما يأتي المساء يتولى أصحاب محلات الإعلام المنحاز والخاضع للاستشهار الأمور وتبرير وتبييض الأخطاء. نذكر الدربي فاز 0-0، والترجي كان ضيع ضربة جزاء ضيعها فلوريان دانو بعد تصدي من مهيب الشامخ. أمير لوصيف حكم المقابلة دون عبارات فيها كلام زايد وتمس حتى من شخصه، بما أنه الرابطة تطلب من الحكام كيف ما يسمعوا يدونوا، وهذا في الحقيقة مش معقول وقلة ذوق ومسؤولية وفيها برشا غباء. معناها واحد سب جلالة وإلا يسبوا له أمه وإلا أي كلام زايد يعاود يكتبه حرفيا. الحاسيلو كرتنا كواليس أكثر من terrain.